طبعا انا اللي اقترحت على اسراء وماما انه نطلع نقعد برا، لان برا الاجواء غير. عرفتوا كيف؟ جنة. يا سلام. مبدئيا وصلت البيتزا الخضار والكبده. شو الحبش؟ ماما وين هلا بيجوا، هلا بيجوا. ماما عم تقول وين البقايا؟ جعنا جعنا. شوفوا لنا منظر السبانخ، يا سلام، نار وشرار، نار وشرار. شوفوا كيف، شايفين؟ بسم الله. البيتزا بس كيف وصلت؟ تمام، وصلت مثل النار. اول مرة وصلت لنا مثلها، بس صراحة ما يعني كانت باردة كثير، قلنا له لازم تكون سخنة، يعني لازم تكون هيك عم تشط وتمط. شايفين كيف؟ نجيبها هيك، تمام، وبعدين نحط الكاتشب. okay، بسم الله. تفضل يا ستي. شكرا. شكرا. ممتع. طعم حقيقي. يا دوقي يا ماما، دمعوا عيوني من كده ما حامية. أنا كثير حامي. ما مستني ماما. تبرد. لا أطيب هيك. سخنة ولا ايه؟ لا تمام. ها هيك. هي صحيح لو مش كنت طالع من الفرن حالا ما تتاكلش. ايه. ماما كلي. شبعتي؟ ماما شبعت حالها بالسوداء بالكبده والصبانخ والصفيحه. هاي صبانخ. شوفوا تمام، شو بنعمل لها؟ هذا هيك. يا سلام، شايفين هي القطعة؟ ما هي. الله ما عليك. شوفي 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 شلون؟ قدرة. عم قضى على الصبانخ تقريبا. ها؟ عم قول قضيت على الصبانخ. قضيت على الصبانخ كلها، والبيتزا كلها. بيتزا سخنة وعم تشوف وتشوف. ايوه شفت عيدان. هي بتعملي لها كمان، بترجعي تعملي لها هيك، تمام، وتشط وبتنط. ما شاء الله ما شاء الله، هذا المنظر انا ما راح اشوفه بكره. يا الله. بكره اعطيني هذا قلبي الصغير لا يتحمل. ابدا، اعطيني السبانخ من عندك. ما طلبت بيتزا. بالعكس طيبة. إسراء بتاكل دبس رمان مع كل شيء. لأنه فيها حموضة. ورجينا ورجينا الزبدة. ورجينا. اشربيها اشربي. فوق. ايه اشربيها اشرب فرد مرة. ها؟ على قولة ماما. اشربيها اشربي دبس رمان. لا ماما حامل دائما. بلاش اشبع. معقم معقم الايدين. معقم؟ ان شاء الله دايما. صحة. أنا مو بلشت، أنا شبعت وفزنت ودخلت. ما شاء الله تجهيزات التمر. إيه. ما شاء الله ما شاء الله. ماما نحن زايد عنا تمر شيء؟ عنا؟ والله بس لشو؟ لكم ماما شو جابت توت بري، ليش؟ ليك هيك بحبه. بتحبيهم صح؟ هيك قدام الفريز. يا المنظر الفريز ما شاء الله. هذا بعد الافطار، بعد العشاء، تمام؟ بعد ما نفطر. عرفت كيف؟ فالامور تكون طيبة. okay، سارة جابت السلة. يلا تفضلي. تفضلي تفضلي تفضلي. الكارفور هناك بيتنا زحمة، العالم عم تبلش تمام تنزل تتسوق للسحور للافطار ولكل شيء. ما شاء الله ما شاء الله، الأجبان والألبان كل شيء. هون قدامي في لحومات، هون الأشياء الوجبات الجاهزة. هذا الروبيان، الروبيان. هاي المكسرات هون، بس أفضل شيء حبيته، نعم يلا جاي، أنا أفضل شيء حبيته أورجيكم إياه هذا. إسراء عم تقول لي أي جبنة بدك، تمام؟ يعني كنا دائما ناكلها مع البطيخ إسراء على السحور، تتذكري؟ أي وحدة؟ لأن هون في أنواع. في كذا نوع جبنة. يعني في هون كذا نوع. أظن هذا النوع. هي اللي بتنسلق، عرفت كيف؟ والله هديك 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 هديك، هي هي هديك. الأصابع، الأصابع. لا لا مو هاي. معقول مو هاي؟ هي وحدة يا الله كانت. هو أظن هاي، مدري ما بعرف. يمكن يا هاي يا هديك، واحدة من التنتين. خلصنا تسوق للسحور. ماما تعي وين رايحة؟ تعي تعي. هي ساعة بمسك ماما، لأن ماما خلص إذا ما مسكتها بتضلها رايحة من مكان لمكان وعم تجيب هالغرض عم تجيب هالغرض. أنا تعبت. عم باكل سحار. فرطت نعس، فرطت نعس. يلا أنت كمان إسراء. إسراء وأمي إذا بفوت على السوبر ماركت خلص بيعصوا جوا. إذا ما كان معهم واحد حدا إنه أنا بقول لهم يلا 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 ما يمشي الحال. يلا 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 حساب حساب حساب. ها يلا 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 تعالي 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 يلا يلا يلا. تخيلوا اني انا كنت رح نام. والله كنت رح عرفت نام. كيف. اسراء طلبت مني شو؟ طلبت مني صور انستغرامية. بتعرف إني ليش ما أنا خلتك أصورها. تنام؟ ليش؟ لأنه عندك شغلة بدك تعملها بعد شوي مشان ما تنام ويفرسوا لك نومتك. اي والله صح. فأنا قلت لا، بتخلص كل شيء عندك وبتروح بتنام. ايوه صح ولا مو صح؟ صح. صح ولا لا؟ صح من لا لا، صح من لا لا. هلا بس هذا عمار. طب ليش ما اخذتي سيدرا بدالي؟ سيدرا كمان بتعرفي تصوري؟ لا انت تصويرك خرافي. يا الله انت تصويرك يعني professional. You understand me؟ تصبحوا على خير. وانت بخير، بس مشان الله هلا صح صح مشان الصور تطلع حلوة. ما بعرف أقول لك، أنا هي ظابطة هي مو ظابطة، ليك هي ليك حلوة هي أنا مو بدي بس حلوة، صورتين، ما okay؟ بس خصني. صورتين بس ما شوي شوي خصني. لأنه التراب طالع من هون. يلا اقسم بالله اسراء جلطة، يعني جلطة جلطة، يعني فوق ما نزلتني وانا نعسان و100 قصة وقصة. تمام. الاخت شو؟ نسيانة جوالها. وين جوالها؟ ليك وينه؟ الله انا بورجيكي. انا وين جوالها؟ ليك وينه؟ الله انا بورجيكي. انا جوال؟ بدك جوال؟ اخ شوب شوب. هذا اللي بايدك شو يعني؟ بوسي. امشي ما رح تمشي. خلاص خيخي كبل لك اياه هون، هون مكبل لك اياه، ما فيه cover، هون مكبل لك اياه. دير بالك. هون مكبل لك اياه. دير بالك، مو تصورني صور خرافية لازم من موبايلي، يعني موبايلي احدث من موبايلك. الله يجيبك يا طولة البال بس.